Rock, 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 rockable, rockable, rockable. زادت طبائف ما بعد من ينضرب. وين كلامك هذا يوم غنيت فارس احنا العرب؟ وين الشهامة اللي بأصلك وتشبثك بالدين؟ طائفة بأكملها تسب بعدين تقول مسلمين. كأنك نسيت أخلاقك أمريكي كنت بالأمس. هادف السدس وهادف يحكي درس ويكتب دس. عالمك في لا مبالاة عارفك مو ضابط نظرة. جاع الوتر الحساس من بعد ما انكسر ظهره. يتكلم عن سنة وشيعة وانا برتي منهم خالي. درسك هذا لو يثمن يغلى عليه رملنا عالي. دس عبارة عن تمحن ناقص يقدم لي وردة. باين خوفك اعتقد بعد هدس يبيع العدة. هذه نقمة ما نقدر يعد هذا انسحاب. ابتدوا في السفة جيت حامي فروا كالكلاب. لو مو قد الكلمة ليه من الاساس تفكوا بيه؟ ليوم نرد بالمثل بتقولوا طائفية وزيف. نيرو بيز واطي لكن ما اوطى من خصومي. على الهادي بس حق رؤوس ما حاجة بكثف هجومي. دامجوني والها معنى الساحة ما تسوى بدوني. صار خصومي من غير دسة مني يسبوا ويذكروني. لو نرجع في البداية بتشوفني ماني بادي. بس يوم ربيعك سبوا طائفتي ركب جوادي. سليت سيفي لانه على الحق اهلي معلميني. ما بترك حقي وخاصة باللي سبه لي وديني. كم كلمة جاي يكسب بها الجمهور بالتعميم. كان المفروض انا ما برد واللي يرد الزعيم. وجه الراب فيك تشوه ضدك التحدي ناشف. اصل البيف هو قتال والغبي بيغني هادي. ما سبيت اي طوائف اطلع من الجو الزائف. ترى وضع الحجة باين وتخسر جمهورك هاي. مو انا اللي فقط شايف الكل عارف وانت عارف انك معي ما بتجمل وللصلاحية ثالث. اني ماني زيك لاحف لاجل الشهرة والجمهور. هالتحدي انا حالف اني اكشف المستور. وقت الجد ترى بدي جد وخصمك عليه الحد. بس للحين مو معتبرك رجل لاجل ابدي معك جد. اي رابر يبي يفرغ شهوته دغري بينيكو. ما هو الخنيث طلع نكه الاصلي يدعى كوكو. بيدي وقعت يلا افتكر دسي يعد قبر. كلامي تابو تعتبر بنشي يعد كفن اوبر. ضعفك احرجني بالبيف كان ببالك حد رجال. لكن اللي ضدي طالع يبغى شهرة على الجوال. للنهاية من البداية عارف انك تهرب مني غصبا عنك وعن الواقف بظهرك تحترمني. المسلم بالتعامل المسلم بالاخلاق. بعد جوكر وين اخلاقك هذا مو خلق نفاق. ما نك ذكي بالتعامل محروقة هذه الفكرة.